الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أهلا بكم متابعينا الكرام متابعين قناتي قناة لمسة شيف فنان. النهاردة هنعمل معاكم زي ما حضراتكم شايفين كده الأكلة اللي قدامكم دي هي بوبيت. اسمها بوبيت. هي أكلة فرنسية. تمام، إن شاء الله أتمنى تنال إعجابكم، إن شاء الله تستفادوا. ماشي. دي عبارة بتبقى عن لحمة وبتتلف بتقطع شرايح بتتلف بخضار. تمام. معانا اللحمة دي اهي من البيف فيليه. ماشي. أو أي لحمة ممكن من التريبيانكو. اللحمة المتوفرة عندكم عادي بتتقطع شرايح وبتتبط، أو المفروض بتكون مفرزة. تمام، وبنقطعها شرايح. لو مش مفرزة عندكم بتقطعها شريحة أو شرايح زي كده وتبططوها، أو بتتحط. احنا عندنا بنحطها في مكنة بتتفرد كده بالشكل ده. تمام. ماشي. وعندنا بقى خيار مخلل ومع بصل أو ممكن مشروم، وده بيف بيكون. ممكن تحطوا لانشون المتوفر عندكم، مش عايزين انتوا ما بتحبوهوش ممكن ما تحطوش عادي مفيش مشكلة. ومعانا الشيش ده اللي هو الشيش اللي بنستخدمه في الشيش طاووق والحاجات دي كده. طبعا الخيار والبصل ده احنا بيتلف سوتيه على النار. ماشي، مع ملح وفلفل. بنيجي بيبرد، بعد ما بيبرد بنلفه بالشكل ده اللي حضراتكم شايفينه دلوقتي. وحتة البيف بيكون دي. تمام. بنلفه واحنا بنلفه ايه بنضغطه كده جامد. تمام، عشان ايه؟ الفرسة اللي جوه ما تطلعش منه، اللي هي الحشوة يعني، عشان ما تطلعش منه. تمام. ده اول رول. ماشي. احنا هنعمل كل 3 مع بعض. هنعمل الرول التاني بالشكل ده اهو. بنحط الحشوة بتاعتنا ومعاها حتة البيف بيكون. ماشي. وبنلف بالشكل ده ونعمله ايه جنب الرول الاولاني. بقوم بالشكل ده علشان دلوقتي هنشوف احنا هنعمل ايه. ماشي. ممكن تحطوا الفرسة اللي جوه دي او الحشوة، ممكن تعملوا جزر وكوسة. لو مش متوفر اي حاجة ممكن اي خضار جواها. ماشي. او اي لانشون او تركي او اي حاجة مفيش مشكلة. مش عايزين تحطوا تركي او متحبوش اللانشونات مفيش مشكلة. تمام. عملنا التلاتة بالشكل ده اهو. ماشي. زي ما حضراتكم شايفين. وبنحط اول شيش من الجنب. بنيجي من الجنب كده وفي في نصهم بالظبط. على الجنب كده من نص الرول. تمام بالشكل ده. الاتنين علشان يتمسكوا كويس. ماشي. اهو. زي ما حضراتكم شفتوا كده. تمام. موضوع سهل جدا جدا جدا. هنعمل قدامكم تاني. آه كمان واحد علشان ايه؟ علشان تشوفوها كويس. ماشي. حطينا الفرشة وبنلف تاني. ماشي. بنلفها رول كده وبيكون ايه؟ بنلفه كويس، بس اهم حاجة علشان الحشوة ايه؟ ما تطلعش منه. تمام. طبعا زي ما قلت لحضراتكم ان اللحمة دي ممكن اي حتة لحمة وتبططوها بالشكل ده باي ما بط، او لو في مكنة. تمام. او ممكن لو حتة لحمة مفرزة عندنا. ماشي. بتتقطع على مكنة او اي حاجة زي كده. تمام. وتكون سكينة حامية بس عشان تعرف تقطع، علشان نعرف نقطعها ايه شرايح. ماشي. فحطينا بقى الايه الحشوة بتاعتنا وهنلف. وكده يبقى عملنا الايه اه عملنا التلاتة. وحطينا اول شيش وهنحط الشيش التاني. اه عملنا كده الايه القطعتين بتوعنا. ماشي. هنيجي بقى هي سهلة. نعمل فيه خل. نحط مدى دهنية ونشوحهم لحد ما ياخدوا لون معين. ماشي. زي ما حضرتك كده نشوحهم لون كويس. وبعد كده نقلبهم ونشوحهم سوا كده. طبعا بعد ما نخلص بعد ما نشوحهم كده ممكن نستخدمهم تاني أو نغسلوها أو نعمل حاجة. نجيب
الجو تمام، أو العصير اللي هينزل من اللحمة، أو اللون البني والحاجات اللي إيه البراون، الحاجات البني اللي تحت دي إحنا محتاجينها تمام. هنشيل دول كده ماشي، هنشيلهم. معانا بقى هنا بوكيه جرني، معانا بصل، معانا كرفس، معانا كرات، معانا إيه جزر متقطعين بالشكل ده ماشي. زي ما قلت لحضراتكم إن إحنا محتاجين الطاسة زي ما هي، مش هنغسلها، هنشيل البوبيت ونحط الحاجات دي ليه؟ بحيث إن إحنا هنعمل صوص للبوبيت، فمحتاجين اللون البراون ده محتاجينه ماشي. حطينا الحاجة، البصل خدت معانا لون شوية والحاجات دي خدت شوية لون وبقت سوتيه. هنحط مية عندنا ونتبل بقى الإيه البيون ده ماشي، أو الجو ده ونسيبه إيه يغلي. بعد كده بنرجع بنجيب البوبيت تمام. طبعا هو البوبيت ما استواش سوا كامل، هنحطه بقى تاني في البيون ده ونسيبه لحد ما يستوي مع الجزر مع الكرفس مع البصل تمام، مع الحاجات دي كلها. هنيجي بقى ايه في طاسة تانية وهنعمل روب او الروبلا تمام، او الروب. هنعمل مادة دهنية، شوية زبدة مع شوية زيت ونحط شوية دقيق تمام، بيتعملوا رو معانا بالشكل ده ونركنهم على جنب. نيجي بقى نرجع للبوبيت بتاعنا ونشوفه استوى تمام ولا مستواش. بعد ما هيستوي هنعمل ايه؟ هنيجي بقى ايه هنطلعه هو يعني ان شاء الله يعني كده ايه شبه استوى ماشي خلاص. هنجيب بقى نرجع نحطه في الطاسة دي، وهنستخدم البيون بتاعنا اللي احنا عملناه ده تمام، او الجو هنصفيه هنطلع منه الجزر ونطلع منه البصل، خلاص مش هنستخدمه تاني كده خلاص ماشي. ونحطه هنا يغلي على البتاع كمان ايه شوية. بعد كده بنشيل البوبيت منه ماشي. واهو شوفوا بقى اللون ده خد، شوفوا ايه خد اللون البراون معانا. هنربطه بقى، نجيب الرول اللي احنا عملناه اللي هو الدقيق مع الزبدة ونربطه عشان يبقى صوص معانا كده. شوفوا بقى صوص بقى، شايفين الصوص عامل ازاي؟ شايفين ده لون البصل ولون الجزر اللي هم خدوا اللون البراون والجو اللي نزل من اللحمة بقى صوص معانا كده ماشي. ممكن نستخدمه لأي لحمة تمام، أي لحمة مشوية. نرجع بقى فيه الايه نحط فيه ال البوبيت تمام، ونقلبه فيه ونسيبه كده ياخد ايه دقيقتين تلاتة معاه او يغلي بيه شوية بالشكل ده. بقى معانا بالشكل ده البوبيت كده استوى ونزل مع النار الشكل الجميل اللي حضراتكم شايفينه ده. نغرفه بقى في الطبق بتاعنا ماشي. وان شاء الله اتمنى يكون عجبكم تمام. ان شاء الله اتمنى اي حاجة بنعملها كده تنال اعجابكم. نحط بقى ايه شوية صوص عليه كده بالشكل ده تمام، وبنجرنشه او بنزينه ونعمل له ديكور بالشكل ده ماشي. اتمنى يكون نال اعجابكم، تكون حاجة جديدة. اتمنى تكون استفدتم، اتمنى تكون استفدتم كده ان شاء الله. اشكركم شكرا جزيلا، ومتنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان تشوفوا كل جديد. شكرا.